بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع قناة أم حاتم. أول حاجة نشكر كل المشتركين تاعي القدم جدد، نقول لهم مرحبا بكم في القناة، أهلا وسهلا بكم. كما راكم تشوفوا جبت لكم اليوم حلوة بالكريمه نتاع السميد، هايلة هايلة، ما تحيروش يا البنات كي نقول لكم بالكريمه نتاع السميد تجيكم ولا اروع، ما يعرفوهاش باللي مخدومة اساسا بالسميد، روعه روعه روعه. وهذه الحلوة هذه كتبتها عندها قداه سنة يا البنات من اللي كتبتها، حوالي 20 سنة. والحلوه هذه روعه روعه. كما تعرفوا بكري كل كنا نكتبوا، نجيبوا البنات، نجيبوا كل وحده واش تجيب، la recette اللي تجيبها ونكتبوا على بعضنا. درك كاين كلشي، كاين يوتيوب، كاين تيك توك، كاين فيسبوك، كاين كلشي. المهم كل وقت ووقته بصحة كل واحد. المهم درك اول حاجة نروحوا عند الكريمة نتاعنا اللي بالسميد. قلت لكم عندي نص لتر حليب، عندي 200 غرام سكر، عندي 100 غرام سميد متوسط، عندي 150 غرام مارغرين ولا زبدة. نروحوا عند العجين تاعنا. لهنا عندي 3 بيضات، عندي 100 غرام سكر، عندي 100 غرام مارغرين ذايبه بدرجة حرارة غرفة المنزل. لهنا عندنا العسل، اي نوع عندكم يا البنات حتى يكون تاع الدار تقدروا ديروا به. عندنا الملح في كل محضر يحضر، عندي ملعقة صغيرة تاع بيكربونات، وعندي paquet خميره تاع الحلوى مع la vanille. ولهنا الفرينة بلا ما نساو، لهنايا عندي 500 غرام فرينه، قادر ديروا اكثر قادر ديروا قل، هذا يرجع للفرينه نتاعكم. واول حاجة لهنا راح نبدا بها هو العجين. نتوما من المستحسن تبداو احسن واحسن تبداو بالكريمه. لهنايا العجين تاعي كما قلت لكم نبداو نديروا الزبدة تاعنا. بسم الله على بركة الله. لوحوا الزبدة تاعنا اللي كنا باردة بدرجة حرارة غرفة المنزل، نلوحوها في la récipient تاعنا. ومن بعد نجيب السكر تاعي اللي راح نصفيه يا البنات. قادر على بالك لحتو في الباطه، كي تلوحوه برك تنحيوه من ال sachet يبدا يتكعبر ويدير الكعابر هذوك. نفوتوه في الصفايه تاعنا احسن. شوفوا نفوتوه في الصفايه تاعنا، نصفي كل كيما قلت لكم 100 غرام تاع السكر. نضيفوا لهم لهنايا 4 ملاعق تاع العسل، ونجيب ال batteur تاعي نبدا نخلط المكونات هذه حتى يندمجوا مليح مع بعضهم. ونضيفوا لهم بعد ذلك 3 بيضات، 1 2 3. نلوحوا البيضات تاعنا في 3، نزيدو نعاودو نخلطوهم بال batteur. اللي ما عندهاش ال batteur دير الخلاط اليدوي فقط. حنا بكري ما عندنا لا خلاط يدوي لا batteur، نخدمو غير باليد ديال البنات. نضفت لهنايا ملعقة تاع بيكربونات، ملعقة تاع نتاع la vanille، لحت خميره، لحت ال paquet تاعي تاع الخميره تاع الحلوى. وبديت نلمد في العجين تاعي، نلوح في الفارينه ونلم. لهنايا درت 500 غرام هذيك، ومن بعد ضفت لهم ملعقة، لقيتو يلصق شوية في اليد، ضفت له ملعقة كبيرة نتاع الاكل تاع الفارينه. جمعت لهنا نتاعي العجين تاعي نتاع الفارينه، جبت الميزان تاعي ركبته، حطيت sachet وزنت العجين تاعي لقيتو 1025 غرام، يعني تقسموها على 4، يعني ديروا 256 غرام في كل كويره. بالطريقة هذه نحيهم. ومن بعد نجيب لهنايا ال papier تاعي الغلاف الورقي، وجبت ال sachet لهنا نحط الغلاف الورقي تاعي باش نهز به يا البنات ما يتعبكمش. من بعد في الزان كي تلوحوا في البلاطو تحلوا العجين تاعكم بالطريقة هذه، تحاولوا تقيسوا ال papier الورقي كل قد بعضه باش يجيكم من بعد الطبقات تاعكم كل في بعضهم يا البنات. انا لهنا راني نسيت ما قصيتش ال papier تاعي كل كيف بعضه، جاوني كل زوج كيف بعضها الطبقات تاوعي. لهنايا كي حليت نحل بالفرشيطه بالطريقة هذه. شوفوا البنات ديروه رقيق خلاص، خطا كي شوي يطلع خلاص بزاف، كعاد فيه البيكربونات وفيه الخميره تاع الحلوى. بالطريقة هذه نزيد نخدم الطبقة تاعي الثانية الثالثة الرابعة كل بالطريقة هذه اللي راكم تشوفوا، ونفتحهم بالفرشيطه راهي رقيقه خلاص يا البنات. شوفوا تقريب الكغطيبان، تحاولوا ديروا اكثر من هكا شوية وتجيكم هايل هايل بزاف. شوفوا كيفاه يطيب ويحمر. لهنا سعفوه يا البنات، انا تكسرت لي وحده وحده راح نفتتها يعني normal. ولا هنا عند الكريمة نتاعي درت نص لتر حليب، درت السكر تاعي 200 غرام، ودرت قرصة تاع الملح، ودرت السميد تاعي 100 غرام. هديتهم حطيتهم فوق النار. بعد ما ثقات لي الكريمة نتاعي لحتها في la récipient تاعي، درت عليها ال sachet وتحطوها تخليوها تبرد. وليت عند الطبقة تاعي وحده تاع الكاطو، حكمت فتتها ديتها رحيتها ووليت باش نخدم الكاطو تاعي. لهنا وليت عند الكريمة نتاعي عفوا، درت الزبدة تاعي 150 غرام، خفقتها مليح مليح. لهنايا زدت عاودت ديتها حطيتها بردت. بعد ما بردت لي وليت عند الشونتي. لهنا درت الشونتي، اللي ما عندهاش الشونتي لهنا هذه اضافه من عندي انا اللي درتها، جات هايلة هايلة بزاف الاضافة هذه يا البنات، جات روعه. اللي ما عندهاش تستغني على الشونتي، لهنا ما ديروش خلاص. المهم لهنا كنت نخلط بال batteur تاعي حتى نطلع ولات لي الكريمة خفيفة، مدات له واحد الاضافة هذيك الشونتي روعه روعه. وكيما قلت لكم يا البنات اللي ما عندهاش ما ديرش. ومن بعد كي كملت الخفق تاع الكريمة نتاعي نحيت، هبطت الجوانب لهنايا، نهبطوا الجوانب هذوك تاع الكريمة نتاعي، نخلطو مليح هكا بالطريقة هذه. شوفوا كيفاه تجي خفيفة يا البنات، تجي روعه روعه روعه. ونوليو لهنا عند الطبقات تاعنا تاع الكاطو نخدموهم. شوفوا لهنا نجيب الطبقة تاعي الاولى، لازم تكون هكا ماهيش مكسرة. انايا تكسرت لي هذيك اللي تكسرت لي نديرها في النص. نبدا نحط في الكريمة نتاعي بالطريقة هذه، نستفها الطبقة الاولى، ومن بعد نحط الطبقة الثانية نتاعي تاع الكاطو. شوفوا يا البنات لهنا تكسرت لي الطبقة هذه الثانية، كيما قلت لكم سعفوه خلاص راهو يتفتت وحده يا البنات، لازم تهزوه بلا عقل خلاص كي طيبوه وتكملوا. وشوفوا لازم تحمروه يا البنات بالطريقة هذه باش يجيكم الكاطو تاعكم مليح. من بعد نزيد نضيف الطبقة تاعي الثانية نتاع الكريمة، ونجيب ثاني الطبقة تاعي الثالثة تاع الكاطو نزيد نحطها، نضغط عليها بشوية برك. ومن بعد نحط الكريمة نتاعي نستفها مليح مليح، ومن بعد نجيب الكاطو هذاك يا البنات اللي رحيته وفتتو هكاك، نرش فوق الكريمة نتاعي بالطريقة هذه، نستفوها مليح نرجلو هكا. ومن بعد نجيب ال sachet تاعي ونحط عليه البلاطو، ونحط عليه الثقل. خليوه نتوما يا البنات مدولو الوقت باش يشد روحهم مليح. انا راني ما مديتلوش الوقت لهنايا، مدولو حتى حوالي ربع سوايع 5 حتى يشد روحهم مليح، ونحيو عليه الثقل هذاك وقسموه، يجيكم روعه روعه. شوفوا يا البنات كيفاه يجي هايل، ذوق عالمي، الذوق تاعو احسن من الشكل تاعو صدقوني. لهنا قادر ديروه معينات، ديروا انا لهنا قصيتو يعني مربعات، سهلت عليا الامر. واش راح نقول لكم، الذوق عالمي، ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. وهذا الحلوة راهي روعه روعه روعه، قد ما نشكر فيها قد ما مديت لهاش حقها، هذا الحلوة هايلة بزاف. المهم واش راح نقول لكم، نتمنى التوفيق لكل وليداتكم، نتمنى لهم النجاح من الجامعة حتى الابتدائي، من الكبار حتى للصغار، ان شاء الله ربي يوفقهم، وان شاء الله نتمنى لهم النجاح في الدراسة نتاعهم يا رب العالمين. الاسبوع الجاي الاختبارات، انتهلاو يا البنات، اهبطوا لتحت ديروا لي like وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد. وفي الاخر تاع الفيديو نقول لكم تهلاو في رواحكم وسلام، تبقاو على خير.